المره اللي فاتت واش درنا؟ لا فوا باسي درنا l'hydrogène مع لو بلوك بي اللي قرينا فيه لي زالوجين. قرينا فيه تاني السوفر، لازوت والاكسجين. دونك هادوك هما اللي كنا قريناهم. اليوم واش راح نديرو؟ راح نكملو لا سيكسيون. عباك كنت هضر لا سيكسيون تحق لكم ديروا سيكسيون اس. حنديرو لو بلوك اس وانا حنديرو لو بلوك دي تاني. لو بلوك اس واش فيه؟ لازم تعرفوا بلي لو بلوك اس سيتادير لي ميتaux. وشنو هما لي ميتaux؟ سي لي زالكانا لي زالكالينوتيرو. سيتادير لو بلوك اس فيه هادوك زوج الاعمده الاولين. ما خفت لو كان نبدل يعاود يبلوكي البيسي، دونك تبعوا. الوغ قلنا في طابلو بيريوديك تاعنا هادوك زوج اعمده الاولين هذاك هو لو بلوك اس. العمود الاول سي لي زالكانا، العمود الدوزيام سي لي زالكالينوتيرو. انا البلوك اس راح نديره لكم في زوج اون باراليل. منها تفهموا بيان لا ديفيرونس بيناتهم، ومنها نافونسيو بيان. الوغ كي نقول لكم ان ميتال سيتادير راني نقصد به سواء ان الكانا سواء ان الكالينوتيرو هكذا. دونك كي نديرو هيدروجين مع ان ميتال واش يمدلنا؟ الكانا سيتادير الهيدروجين مع ان الكالا، ولا هيدروجين مع الكالينوتيرو. مع الالكانا يمدلنا لا فورم ام اش. دوك نقراوها ونفهم لكم علاش خرجت لنا اكزاكتومون ام اش. الكالينوتيرو تخرج لنا ام اش 2. كيف نقول لكم بعد علاش ام اش 2. نروح نشوفوا شويه هاد لي زيليمون واش فيهم واش ما فيهمش. لازم تعرفوا بلي لو بلوك اس هو اللي فيه لي زيليمون لي بلو الكترونيغاتيفيتي دو تابلو بيريوديك. هكا تسمى واش Non, معناتها الكتروبوزيتيف؟ positivité, le bloc S. دوك نفهم لكم. الكتروبوزيتيفيتي وشنو هي الكونترير تاع الكترونيغاتيفيتي. شوفوا ناخذ توجور كي نقول لكم الكترونيغاتيفيتي مخكم يروح لي زالوجين باسكو ما عندهم الكترونيغاتيفيتي كبيره. الالكترونيغاتيفيتي سي القدره تاع ليليمون تاعكم باش يجيب الكترونات. الكتروبوزيتيف صوت يتقطع بالك عندك لا؟ راكم تسمعوا بيان؟ Oui, oui. Des fois, on Oui, est تقطع. Ça داكوغ se ما عرفت coupe. نهضر بالعقل. دونك واش قلنا الكترونيغاتيفيتي سي القدره تاع ليليمون تاعكم باش يجبد الكترونات له. الكتروبوزيتيفيتي سي لو كونترير، سي قدرة تاع هذاك الاليمون تاعكم باش يفقد الكترون. كي نقول لكم بلو الكتروبوزيتيفيتي معناتها قدرة كبيرة باش يفقد الكترون. كي نقول لكم بلو الكترونيغاتيفيتي معناتها قدرة كبيرة باش يجبد الكترون. دونك لي ميتaux c'est-à-dire les alcalinotéros c'est les contraires تاع les halogènes. alors les alcalins واش نصيبو الليثيوم، نصيبو صوديوم، نصيبو بوتاسيوم، نصيبو هذاك لو ار بي واسمو غابيديوم، نصيبو تاني لو سي اس اللي هو سيسيوم. هادو هما لي زيليمون تاع لي زالكان تاع لو بروميير هذاك. علاش راهم اكتيفي في البيسي؟ اصلا دوك نشوف. نو راهم كوبي في البيسي، انا نهضر غير بالتليفون. لا دوكا بدينا. الوغ دونك قلنا العمود الاول فيه لي زالكان برك اللي هما نعاودوهم ليثيوم، صوديوم، بوتاسيوم، غابيديوم وسيسيوم. Alcalinotero, c'est le deuxième groupe. أصلا عندكم ولا عندي ما فهمتش؟ أنا نسمع أبا مليح. عندهم ما باسكو فوق أنا أنا نسمع مليح. d'accord, سامع je باسكو continue. أنا نسمع نورمال. علاش كاين اللي ما واش تاني نمشي نوصل لك لا ثاني كي كونيكسيون. يعاود يدخل لا كي يعاودوا دخلوا. نكملوا. واش قلنا لي زالكالينوتيرو واش فيهم نصيبوا فيهم لو بيريليوم، نصيبوا مغنيسيوم، كالسيوم، لو سترونسيوم هذاك لو اس ار والباريوم. بون دوكا كي نديروا لي زيكزامبل كل خطره ندير لكم اكزامبل من حاجه باش تفاو عليهم. Alors, واش قال لك la combinaison entre un hydrogène ou un métal كيف نقول لكم métal معناتها soit alcalin soit alcalinotero conduit à la formation des hydrures ioniques. نروحوا قبل نشوفوا هذا المعنى تاع hydrure ionique. hydrure معناتها hydrogène hydrure ur معناتها نيجاتيف. واش معناتها من هذا الاسم تعرفوا بلي الهيدروجين تاعكم راه رايح يكتسب الكترون. hydrure معناتها H- ionique دي شريدية. علاش ionique؟
parce que les liaisons اللي دايرهم c'est ionique. Donc hydrure ionique معناتها H- مع des éléments يولوا شوارد. ولا hydrure سولان. donc نتوما كيقول لكم في ليكزو كيما هذاك ليكزو الاولاني جو بونس تاع لا سيري يقول لكم شنو هما تقول لهم دي hydrure ionique. الوغ دوكا لازم تعرفوا كيفاش تسموهم. روحوا شوفوا في هذا لو تروك بلو هذايا S'il te plaît, هذيك ان اللي راهي entre هيدروجين parenthèses hydrure وشنو؟ سولان. سولان سي دي ان ا سي ان سالو كامل شغل يعطوكم املاح. الوغ كيفاش تسموا ان هيدروجين مع ان ميتال؟ تسمى ايدور دو ميتال. هذه ايدور دو ميتال ما تكتبوهاش للبروف، هذه ليكم نتوما كيقول لكم واش يمد لكم تقولوا ايدور ايونيك برك. هذه ايدور دو ميتال انا مديتها لكم كيفاش تمدوها. باغ اكزومبل لو ميتال تاعكم شوفوها لو ان ا اش واسمو ايدرور دو صوديوم تسمى ايدرور تاع لو ميتال هذاك. لو كا اش ايدرور دو بوتاسيوم. لو سي ا ايدرور دو كالسيوم. باريوم ايدرور دو باريوم. وهي رايحه. دونك هذه كيفاش تسموها ايدرور وتسموا هذيك العفسه اللي عندكم. نور دقيقة برك. نعم. اسمه هنايا مع لي زالكانال الاش يولي هو موا. مام لي زالكالينوتيرو يولي اش مو. في الاخرين هو يدي بلوس، ما هنايا برك في بلوك اس اللي يدي الموا. اكزاكتومون باسكو شغل هما عندهم الكتروبوزيتيفيتي كبيره تما شغل هما ماذا بيهم يفقدوا ميم سي زعما يسيو يفقدوا مع نيمبورت كال اليمون يجي. داكور ميرسي. ولا مزيان. الوغ دونك كملنا كيفاش نسموهم. واش قلت لكم تاني؟ قلت لكم بلي لي ليزون اونتر ليدروجين و ان ميتال بيرمون ايونيك معناتها شريديه. حنا واش قلنا لا فوا باسي؟ قلنا بلي كاين دي ليزون كوفالونت دي ليزون كوفالونت ا كاركتر ايونيك و ايونيك برك هكذا. دونك ايونيك مع من تندار؟ ايونيك سي جوست مع لو بلوك اس سيتادير كي تكونوا الكانا الكالينوتيرو سي ايونيك. ايوني ou covalente à caractère ionique c'est juste مع les halogènes برك. les autres c'est covalente معناتها مع les méthodes de transition مع le bloc puis الاخرين كامل covalente. donc نتوما كيقول لكم la nature تاع liaison هادو هما عندكم ثلاثه وهادو هم كيفاش يجوا. الوغ دوكا قبل ما نروح المعادلات حبيت نفهمكم مع فايس باش المعادلات بلا ما تحفظهم كيما كنا نديرو كيفاش نكسبليكيوهم برك. الوغ في لي زالكانا شوفوا في الالكانو الكالينوتيرو لازم تعرفوا بلي الهيدروجين يولي اش مو سيتادير هو اللي راح يكتسب الالكترون. لي زالكانا سي صيغه شريديه تاعهم سي ان بلس ان سي تاع الكالين برك سي ان بلس معناتها عندهم الكترون واحد يفقدوه. دايوغ لا كوش دو فالونس ديالهم سي ان اس ان دونك هذاك اس ان هذاك يبرديوه. دونك لو ان بلس يفقد ان الكترون والهيدروجين يكتسب هذاك الالكترون شغل واحد يمد واحد يدي. في الكالينوتيرو لا الكالينوتيرو يفقدوا عندهم دوز الكترون ماذا بهم يفقدوهم. الو الكالينوتيرو قلنا بلي ام دو بلس سيتادير عنده دوز الكترون يفقدهم. دونك لازم تعرفوا بلي الكالينوتيرو عنده دوز الكترون يفقدهم. دونك كي تكونوا ديروا المعادله تاع الكالينوتيرو مع الهيدروجين اكو حين تسحقوا دوز هيدروجين. علاش؟ باسكو لو الكالينوتيرو يا اما يفقد دوز الكترون كتبتها لكم يا اما ما كان له. دونك تجيبوا له دوز هيدروجين باش يدير رابطه بيناتهم. فهمتوها حتى لهنايا؟ نقولوا لي برك في لي كومونتير باسكو كي دير تاكتيفي الصون يتقطع. ما فهمتش التسمية ومع الألكالينوتيرو هذيك واش كنتي تهضري؟ داكا. دونك التسميه كيفاش نسمو؟ نتوما كي سقسيكم البروف يقول لكم لا فورماسيون تاع واش كي تلاقاو هيدروجين مع ميتال سي لي زيتور ايونيك هذه اللي تكتبوها في الورقه. مي نتوما كي تكونوا رايحين تسموا يقول لك عطيني سمي لي هذاك فو نومي هذاك لو كومبلكس تاعكم ولا النومنكلاتور تاع هذاك لو كومبلكس. اي ما نومنكلاتور بعد تشتغلوا قدامي. بون كيفاش تسموه هيدرور تاع هذاك لو ميتال. تسمى هيدرور نكتبو تاع هذاك هيدرو الميتال تكتبوا هيدرور تاع هذاك لو بالصوديوم. ميتال. باغ اكزومبل فوالا عندكم لو ان ا
تسموه هيدرور دو صوديوم. عندكم لو كا هيدرور دو بوتاسيوم. زيدوا كلمة هيدرور ودخلوا هذاك اللي معاه. فهمتها؟ الهيد هذيك واش معناتها الهيدرو هذيك واش كي كتبان تحتها الاش ومنها كي كتبان الماء واش معناتها الهيدرو؟ هيدرور واش معناتها؟ هيدرو. هيدرو معناتها هيدروجين. اور معناتها موان. شوفوا كل بلاصه تروحوا تصيبوا فريده سالبه، عرفوا بلي حين تصيبوا في التسميه تاعها اور. كيما اسكو تشوفوا كي درنا لي زالوجين قلنا بلي الكلور الشريده تاعو تولي كلورور. دونك كلور بلس اور معناتها سي لو سي ال موان. شغل كي تقراوها تعرفوا كيفاش راح تكتبوها. هذه هي. دونك نعاود نقولوا لي زالكانا. قلنا لي زالكانا عندكم ان سي ان بلس. دونك الالكان نتاعكم يفقد لكم ان الكترون ولو اش يكتسب هذاك الالكترون. باغ كونطخ في لي الكالينوتيرو ان الكالينوتيرو يفقد دو الكترون. تما لازم لي نجيب دو هيدروجين باسكو الهيدروجين عنده قدره باش يكتسب الكترون واحد. دونك مع ان الكالينوتيرو نجيب له دو هيدروجين باش يتحاماو فيه يدولو لي الكترون تاعو. الوغ مع الاكسجين تعطيكم كوفالونت. وقتاش هيدرو ايونيك قلت لكم شوفوا هيدرو ايونيك كيسقسيكم في ليكزامان ولا يقول لكم وشنو هو الاسم ديالو. معليش نورمال دوك يديروا لونجسترومون. الو الاسم تاع واش نقولوا هيدرو ايونيك تاع المركب كامل؟ شوفوا لو كومبوزي كيقول لكم بلي شوفوا صبروا. باغ اكزومبل في ليكزو تاع لا سيري واش كتبوا لكم؟ قالوا لكم واش يمد لكم لا فورمولا لا كومبينيزون ما بين ان هيدروجين ان ميتال واش تمد لكم؟ تقولوا بلي سي هيدرور ايونيك. هذه هيدرور ايونيك بصفه عامه. مي كي يقول لك زعما سمي لي هذاك اللي عطاهولك تسميه له هيدرور دو صوديوم باغ اكزومبل. لازم تعرفوا بلي هاد لو ان ا اش سي ان هيدرور ايونيك، لو كا اش سي ان هيدرور ايونيك، لو سي ا اش 2 سي هيدرور ايونيك. هادوما كامل سي دي هيدرور ايونيك. مي كي يقول لك سمي لي المركب اللي راك تخدم عليه نتايا سي هيدرور دو صوديوم. دوكا باغ اكزومبل كي تكتب لي نتايا المعادله بالصيغه العامه راح تكتب لي هيدرور ايونيك. كي تكتبوا ان زعما تخدموها بالان سي ان هيدرور ايونيك. مي لو كان تخدموها لي بالان نعم نقدروا نديروا هيدرور دو الكانا وهيدرور دو الكالينيتيرو كاين هذا التصحيح اللي بعثوه ما على باليش من البروف تاع السي. تاع رابيه. معليش شوفوا دوكا راني نعطيكم حاجه اللي تتماشى مع كلش باسكو راكم لي 3 سيكسيون هنايا. باسكو لو كان نقول لكم هيدرور دو الكانا لا سيكسيون بي ما داروش هيدرور دو الكانا فهمتي. هيدرور ايونيك يجوا معاهم كاع. دوك نتوما باش ما تحصلوش ما تتبحروش باسكو بروف هكا حطوا لهم هيدرور ايونيك. مي كي تكونوا تخدموا على الكومبوزي هيدرور دو تاع هذيك العفسه اللي عندكم. انا كي تمدوا لي ام اش ما على باليش هذا وشنو. دونك سي هيدرور ايونيك. كيما زعما كنقول لكم باللي المعادن كاين النحاس كاين الحديد كاين المغنيسيوم الومنيوم هذه هي هيدرور ايونيك. يقدروا يجوا بزاف صوديوم بوتاسيوم كالسيوم وهي رايحه. دونك الوغ دوكا نروحوا نشوفوا كيفاش يتشكل لنا. شوفوا شتو كيما المره اللي فاتت درنا l'hydrogène par exemple hydrogène مع لو سوفر مدلنا لو H2S وحنا كنا نديرو الدراسات تاعنا تاع لو H2S زعما اون باز ريدكتور كاع فهمتوا. تما دوكا كي نروحو نروحو نشوفو المركب اللي يمدهولنا الهيدروجين مع معناش بزاف ملي بدينا. دوكا نخدمو الهيدروجين مع ميتال كي واش يمدلنا وندرسو الخاصيه تاع اللي يمدهولنا. الو نروحو نشوفو الكانا ما نروحو نشوفو الكالينوتيرو. الكانا شوفوا ديجا حاجه الاولى اللي تعرفوها كاين دو فورم تاع لي رياكسيون سواء تكتبوها ايونيك سواء تكتبوها شغل نورمال بالحاله الطبيعيه تاعها. انا نحب نفهم انا كي نكون رايحه نخدمها ولا باسكو انا ما نحفظهمش نخدمهم ايونيكمون نخدمهم شارديا باسكو شارديا عندكم هذا يفقد هذا يكتسب تعرفوا كيفاش تخرج لكم معادلات تاعكم خير من اللي تحفظوها. اللي يحب يحفظ ما في مشكل. الوغ حنا واش قلنا بلي الكانا يفقد ان الكترون باسكو لا ستركتور تاع ان اس ان هذاك الالكترون يفقدو. دونك سي ان بلس بلس اش موان تمد لكم لو ام اش سيتادير لو بوزيتيف مع النيجاتيف يروح خرج لي لو ام اش.
Par exemple, نخدمو على البوتاسيوم. C'est le K plus H moins, مدلي le MH. هذه لا فورم الأولى تاع لا ليزون. لا فورم الدوزيام سي تكتبوها بطريقة جوغ ما ديروش شوارد بالحالة الطبيعية. باغ اكزومبل عندي لو ام بلس هيدروجين. لازم تعرفوا باللي الهيدروجين ما يمشيش، ما تقدروش تكتبوا هيدروجين واحد، لازم تخلوا هذاك لو اصبروا نزوميكم فوالا. نور ماشي كي غلطة لهيكا، ماشي وين يعطينا كاش في كيفاش؟ ليكزومبل. في ليكزومبل ماشي يمدلنا كاش. وي لو كاش برك، كاش غلطت في الكتيب، هذا ما كان. مثل لو كاش. الوغ طريقة دوزيام سي ام بلس ان دومي اش دو. علاش نديرو ان دومي اش دو ما نديروش اش؟ باسكو عيب حرام في الشيمي لو كان تكتبوا اش وحده، لو كان تكتبوا او وحده، لو كان تكتبوا حاجه اللي باسكو علاش هادو ما سي دي موليكول دي اتوميك. موليكول دي اتوميك معناتها في الحاله الطبيعيه ديالو في الطبيعه يكون بزويجه، يكونوا زوج زوج. تما كي شكون نحط هما اميتال كامل؟ كيفاش؟ شكون هما كامل يكونوا دياتوميك توجور؟ عندك لو او 2 اش 2 لي زالوجين تاني تيكونوا كاع دي اتوميك، وعندك الهيدروجين والاكسجين. هادوما اللي معروفين. دونك واش قلنا؟ لازوت قلنا نديرو ام بلس اش 2. مي بصح حنا واش قلنا من قبيله؟ قلنا بلي ان الكانا لازم له هيدروجين واحد باش يديرو هذاك الالكترون تاعكم. سي بور سا نكتبو ان دومي. علاش؟ باش الزوج مع الزوج تروح لنا يبقى لنا ان سول هيدروجين. تسمى كي تكتبو ان دومي اش 2 سيتادير عندكم هيدروجين واحد. هذه هي. دونك نسقسيك ليكزومبل وقتاش نكتبوها شريدية وقتاش نكتبوها نورمال؟ كيما تحبي. كيقول لك كتبي لي لا رياكسيون، تحبي تكتبي له الاولى، تحبي تكتبي له الدوزيام، اللي ساعدتك كتبيها. داكور ميرسي. لا مزيان. الوغ ليكزومبل هنا تاني باش نكتب لو ان كتبت لو ان. دونك ناخدو صوديوم بلس ان سول هيدروجين اللي هو ان دومي اش 2 تمد لكم لو ام اش. واش قلنا؟ قلنا بلي الكالا يسحق هيدروجين واحد، ما يسحقش زوج. هادي بور لي زالكانا. دوكا كي نروحو نديرو الكالينوتيرو، قلنا بلي الكالينوتيرو يفقد دوز الكترون. تما كي نخدموها شريديه، شوفوا روماركيوا كي تخدموا الكالا شريديه تخلوها كيما راهي، والشريديه تاع الكالينوتيرو تضربوها في زوج هكذا. دونك هنايا باسكو علاش هذا يسحق ان سول الكترون باش يديه، مي هنايا هذا يفقد زوج، تما لازم لي دوز هيدروجين يتحاماو فيه، كل واحد فيهم يديلو ان الكترون. دونك واش تخرج لنا؟ ام 2 بلس 2 اش موا، باسكو علاش ما ديروش زوج ما تكونش موازنه. دونك ام 2 بلس 2 اش موا تمد لكم لو ام اش 2. علاش كتبنا لو 2 هنايا؟ باسكو غير مع الهيدروجين هكذا سقينا دوز هيدروجين. باغ اكزومبل نروحو نخدمو بالمغنيسيوم، ام جي 2 بلس 2 اش موا تمد لكم ام جي. مازال نكتب في الام، سمحوا لي. دونك نعاود نكوريجيهم باش نبارطاجيهم لكم في فيسبوك. دونك هنايا لو ام جي اش 2. كي نخدموها بالطريقه دوزيام نروحو نحكمو لو ام تاعنا نزيدو له هيدروجين. هنا علاش ما درناش ان دومي؟ باسكو حنا اصلا نسحقو زوج، شغل يصرا تناقض. لو كان هنايا زدت له زوج وهنايا ما تزيدلوش، ما تخليهاش هكاك. دونك ام بلس اش 2 تعطيكم ام اش 2. معناتها ان كالسيوم عنده زوج روابط يقدر يديرهم، معناتها عنده دوز الكترون يقدر يديرهم، وفيو كو الهيدروجين يكتسب ان سول الكترون دونك نديرو اش واحد هنا واش واحد هنايا تحمى فيه عطانا لو سي ا اش 2. اسكو مفهوم حتى لهنا؟ وي سي كلير. علاش نسقسك حاجه؟ نقصي. ما تزيديش تقولي ماشي نسقسيك، سقسي ديريكت. لا يعطيك الصحه. قولي لي برك شفتها في ديك لا كوريكسيون تاع لا سيري دايره باغ اكزومبل كي خرجت الثنائيه دايره دوزاج بلس زعما كي يفقد ويكتسب، هذه وين تنديروها؟ هيدروجين وحده لا باسكو لا، في لي الهيدروجين سي اون زالكالا وفي لي بروتون. زالكالا نتيرو في ليكزو الاول. هكا نتيرو. نو حنا ما ايه خدمناش هكاك. كي خرجت الثنائيه لي كوبل. لي كوبل معاهم. ما باليش، ما شفتش لا سيري تاعكم. عندنا سيري وحدة. كل سيكسيون عندهم سيري.
نو سي لا سيري نفسها برك لا كوريكسيون تاع مدام ربيع نورمالمون سي با لا ميم شوز جو سي با. ايه فوالا سي لا فورم تاع لا كوريكسيون شفتهم روماركيت بلي تاع مدام رابية وتاع البروف تاع سيكسيون بي ماشي كيف كيف. سي بوغ سا عطيت لكم جو واش تحقوا نتوما فيه زوج. مالي فهمتوا؟ سي با دونك كي قلت ميرسي. لكم هادية دونك تقدروا تطبقوها من ومن. باسكو علاش دوكا لو كان تشوفوا البوليكوب تاع مدام رابية واش دارت لكم؟ خلطت لكم هادي باش عطات لكم هادي، خلطتها لكم، ميلونجات لكم المعادلة. شوفوا مدام رابية واش دارت ان ميلونج ما بين المعادله الاولى والمعادله الدوزيام. انا فصلتها لكم باش تعرفوا كل وحده كيفاش جات. دونك تقدروا تكتبوها هكا سي جوست، تكتبوها لا دوزيام ميثود سي جوست، تكتبوا تاع البروف هذيك سي جوست. نقول لك انا وشنو واش وين انت تكون هضر. فورس؟ شوفوا هي وين تكون فورصه. باغ اكزومبل لو كان دير لي هنا ام دو بلس دير لي معها اش دو، هذيك نو غلطه، لازم سوا شريديه سوا نورمال. سي بون مفهومه صح. دوكا وشنو راح هي نشوفوا؟ اسمحي لي دقيقه، هي كي سقساتك دوكا على لي كوبل اسيدو باز. لي كوب. قالت لها ايه لي كوب سقسيتك على اسيدو لي باز. كوبل ماشي على هذه راني عارفتها. داكور. دونك شوفوا اسيدو شوفوا انا واش قلت لكم. تشوفوا اللي درنا، قلت لكم باللي على لاغوش نديرو بوزيتيف، على لا droite نديرو لو نيجاتيف. تما ايه هنايا نقدروا عارفين. نكتبوا تما نقدروا نديرو ام دو بلس. بون والله ما على بالي هذه. شوفوا ما فهمتكمش بيان، ما خلطتكمش. هنا ما عندناش اسيدو باز، هنا عندنا اوكسيدو. شوفوا هنا ما على باليش. نو هنا في ليك زوج قالت لك راهو في مليو اكو، بعد قالت لك اعطيني لي كوبل اسيدو بازيك. اسيدو بازيك ماشي هنايا، ماشي في هادو زوج. خلاص فهمتكم. كوبي هي كوبي كوبي اللي راني مكتوب. خلاص فهمتها، فهمتكم. مازال ما لحقناش ليها، مازال ما انا عن لحقتيش. لا بالي لا هنا راهي تهضر على اسيدو باز، سي بوغ سا قلت لي لا لا هادوك لا لا اسيدو باز. سقساتك في ليك زوج. خلاص فهمتها. شوفي هادوك اسيدو باز ماشي هنايا. انا واش قلت لكم؟ هنايا رانا رايحين نخدموا المركب تاعنا. المركب تاعنا هو اللي رايحين ندرسوا عليه. دوك نروحوا نشوفوا كيفاش ندرسوا عليه. دونك هادية سي ليدروجين مع ان ميتال. دوكا نروحوا نشوفوا. كاينه واحد لا كيسيون يسقسي لك، يقول لك كومون بوتون افوار ليدروجين ا بارتير دا هيدرو ايونيك. واش معناتها هادية؟ معناتها كيفاش تخرج الهيدروجين من هذاك ليدرو ايونيك اللي يكون عندك، زعما سي ا اش 2 ولا ام جي اش 2 ولا ان ا اش ولا هي رايحه. سوا يقول لك هاد لا كيسيون، سوا يقول لك دير لي اسيدو باز، ولا يقول لك دير لي ميليو اكو. واش معناتها ميليو اكو؟ سيتادير فيه الماء. واش معناتها؟ معناتها هاد ليدرو ايونيك ديالنا اللي هو سي ا اش 2 ولا ام اش ولا كي نزيدوا له الماء واش نروماركيو. دوكا نروحوا ليها. دونك قبل ما نهبطوا ليها لازم تعرفوا حاجه. il faut savoir que l'H2O هو وشنو هو؟ H plus OH moins. هكذا هذه كمان نعرفوها. لو هو H plus OH moins. والهيدروجين كيفاش نقدروا نكتبوه لا فورم تاع H plus H moins. هكذا هذه كي نكونوا نخدموا في المعادله تاع ليزالكانا الكالينوتيرو ضربوها كاع بالزوج. شوفوا كيما كنا نقولوا بلي الكالينوتيرو يفقد زوج. دونك في المعادله ديالو ضربوا كلش في الزوج. لاش دوزو في الزوج، اش دو في الزوج، اش بلس في الزوج، اش موان في الزوج، او اش موان في الزوج. بون هنا كاين دو اش بلس في الزوج. وين تروحوا ضربوها في الزوج. دوكا نحطو نروحوا نشوفوها كيفاش تخدمت. عندنا كيف دو فورم دو رياكسيون. دونك هاي ليك. الوغ لا بروميير فورم بون نبدا لكم في لا دوزيام هذيك الشريديه. الوغ حنا واش قلنا بلي هذا لو ام اش شتو هاديه، هاد المعادله هاي ليك. هاي لو ام اش هو سي ام بلس اش مون. الوغ واش نزيدو له؟ قلنا بلي زدنا له الماء وشنو هو؟ قلنا بلي هو لو اش بلس او اش مون. دونك واش راح يصرى؟ شوفوا توجور نتوما شوفوا على المتفاعلات النواتج نتوما خرجوهم. الوغ واش راح يصرى؟ حنا على بالنا بلي البوزيتيف يروح النيجاتيف والنيجاتيف يروح البوزيتيف. دونك بوزيتيف هنايا في هاد في الام اش سي لو ام بلس، مع من يروح مع الاو اش مون. هكذا.
او لو اش موان هنايا نيجاتيف يروح لك مع البوزيتيف تاع الدوزيام. هذا واش يصرى، سي معادله تاع بلس موان موان بلس، هذا يروح مع هذا يروح مع هذا. دونك واش راح يخرج لكم كي ديروا 1 بلس بلس او اش موان؟ هاي 1 بلس بلس او اش موان، و اش بلس بلس اش موان واش قلناها مقبله؟ قلنا بلي هو سي ليدروجين. دونك هاوليك ليدروجين خرج لنا. دونك 1 بلس بلس اش موان بلس أيوة. اش بلس بلس او اش موان بوزيتيف يروح مع النيجاتيف يعطوكم النواتج تاعكم. سواء تكتبوها بهاد لا فورم شريديه ولا تكتبوها بلا فورم تاع ام اش بلس اش 2 او هي ام او اش بلس اش 2. هي تقدروا تكتبوها هكا، مي انا فهمتكم واش صرا هنايا باش خرج لكم لو ام او اش. كاين بزاف اللي ما على بالهمش الام او اش هذا من جا. الوغ الام او اش جا من 1 بلس بلس او اش موان اللي هو البوزيتيف مع لو نيجاتيف. هذه هي الحكايه وما فيها. فهمتوا تاع لي زالكانا؟ اصبروا نديروا اكزومبل نسقسيكم الا فهمتوا. الوغ نروحوا نخدموا لو ليثيوم. لو ليثيوم مع لي زالكانا. الوغ ال اي اش بلس اش 2 او سي كو سي لو ال اي بلس بلس اش موان. نعرفوها هذا فقد هذا اكتسب. اش 2 او قلنا بلي هو اش بلس بلس او اش موان. دونك البوزيتيف راح لي مع النيجاتيف اللي هو لو ال اي راح لي مع لو او اش، عطاني لو ال اي بلس بلس او اش موان. ومن بعد عندي لو اش موان بلس اش بلس واش راح مدلي لو اش 2. وهاد لا بتيت فلاش هادي اللي تطلع معناتها خرج لنا لاش 2 سو فورم دان غاز. هذا ما كان. دونك هادي ما تنساوهاش. اسكو فهمتوا لي زالكانا؟ تسمى يا الرياكسيون الاولى يا الدوزيام نكتبو وحده اه فيهم. اه اللي ساعدتك وفهمتها كتبها. صح. سوبر هاكو فهمتوا. دوكا نروحوا لا لي فلاش هذيك زالكالين. عاوديها لي سيل بلاي. واش نعاود لك تاع هذيك لا الليثيوم؟ فلاش واش تكون هذيك لا علاش فلاش. درناها؟ لا فلاش هذه معناتها انطلاق غاز الهيدروجين. هذه هي. داكور تمام. هذا ما كان ميرسي. بلا مزيان. الوغ نروحوا نشوفوا الكالينوتيرو. واش قلنا الكالينوتيرو؟ نضربوه في الزوج. لاج دو زو تاعنا نضربوه في الزوج. هاي دونك ام اج 2 سي كوا؟ قلناها من قبيله بلي سي لو 1 بلس بلس 2 اش مو. هاي أوبس. فوالا هذه هي. دونك جبنا هذاك المركب اللي خرج لنا، زدنا له لاج دو زو. واش قلنا؟ ضربناها في الزوج. دونك اش بلس بلس او اش مو ضربنا في الزوج. علاش؟ باسكو هنا عندك زوج. روماركيوا هنا عندكم زوج، تما هنا تحققوا زوج باسكو على بالنا بلي واش يكون بين قوسين لازم يكون متعادل. دونك واش نديرو لو ام دو بلس مع من راح لنا مع او اش موان. بما دام من هيك عندنا زوج تما هنا تنسحقوا زوج. وكي ديروا هنا زوج هنا اوتوماتيكمون ديروا زوج باسكو بين قوسين يكون متعادل. دونك تعرفوا واش ديروا؟ شتو ام دو بلس اللي قدامها قاعد ضربوهم بالزوج، وما يروح لكم بوزيتيف مع نيجاتيف، نيجاتيف مع بوزيتيف. دونك ام دو بلس تروح لنا مع دو او اش موان تمد لنا لو ام دو بلس بلس دو او اش موان. و حنا واش قلنا؟ اش بلس بلس اش موان تمد لنا ليدروجين. مي بصح كي ندير له انايا 2 اش موان بلس 2 اش بلس يمد لي 2 زيدروجين. هذا ما كان. الا فهمتوا الاولى الدوزيام ديكو تجيكم سهله. تفهموا الكانات تفهموا الكالينوتيرو. نروحوا نخدموا ليكزامبل تاع البيريليوم. الوغ بي او اش 2 هو هاوليك لو بي او 2 بلس كيما هنايا. دونك سي لو بي او 2 بلس بلس 2 اش موان. الوغ قلنا لما نضربوه في الزوج واش يصرى؟ بوزيتيف هاوليك لو بي او يروح لي مع الاو اش موان، عطاني بي او 2 بلس بلس او اش موان اللي هو هاوليك لو هذا كي تكتبوه لو ام 2 بلس بلس او اش موان كي تكتبوا ام او اش تضربوه في الزوج بيان سور باسكو ام عندكم واحد. ما تشوفوش دوما الشوارع، تشوفوش عندكم من درة. الام عندكم وحده مي الاو اش عندكم زوج. دونك لو او اش هنا عندكم زوج. صافي كي تروحوا تكتبوها تكتبوا بي او او اش 2 مع 2 زيدروجين هذيك اللي خرجت لنا 2 اش موان بلس 2 اش بلس. مفهومه هذه؟ لي زالكانا هداوش فيهم سواء كيفاش تخدموا الالكانا مع الهيدروجين، وكي تخدموا الكانا مع الهيدروجين تزيدوا له الماء. هذا شابي تخلوه نار. الهيدروجين مع لي زالكانا مع البلوك اس. دونك نعاودوا واش قلت لكم انا، ما تنساوش بلي باسكو في ليكزو فاش يقدر يلعب لكم في ليكزو يلعب لكم على الكلمات. يقول لك بلي الهيدروجين مع لو بلوك اس، الهيدروجين مع لي ميتو، الهيدروجين مع لي زالكانا، الهيدروجين مع الكالينوتيرو. هادو كاع سي لا ميم شوز. فهمتوا؟ تما يقول لك بلوك هو اس ما كيقول تخليش لنا يلعب لكم مع باردون الكلمات. كيقول لك مع اه لي ميتو حنا كيفاش نعرفوا اسكو لي زالكالين ولا لي زالكالين نوتيرو؟
يقول لك المهم نتوما ديروا في بالكم بلي كي يقول لكم D'accord. ان ميتو، اعرفوا بلي راكم دوروا في البلوك اس. ميتو سي Non, بلوك اس. ليكزو 3 تاع وين لا راه ميتو؟ سيري. اه هذا مش فيه. كيفاش ليكزو 1 تاع لا سيري؟ ليكزو تاع لا 3 سيري. ليكزو 3 ليكزو 3 صبرت فين نجيب لا سيري. ليكزو 3 بلوك بي. هذا. ليكزو 3 تاع لو بلوك بي اللي درناهم البارح، ما تخلطيش. بصح لا ويحكي غير على لي زالوجان مع لازوت مع يحكي غير الاخر. على الهيدروجين. هيدروجين لا يحكي غير على فهمتيني قصدي الهيدروجين. البلوك اللي اصبر ابري واش عطانا هو روحي. دقيقة يا جماعة شوفوا، كلاسي غير واش عطاكم ديجا، ما تنساوش بلي حنا نقراو لو شابيتر ليدروجين على بالي تتخلط. الآن قسمته لكم ليدروجين، البارح قرينا ليدروجين مع لو بلوك بي اللي هو ليكزو 2 ليكزو 3، وقرينا ليدروجين مع لو بلوك اس اللي هو ليكزو 1. تسمى اللي قريناهم البارح واليوم مازلنا ندورو غير في ليدروجين. انا يعني حابه انا فاهمين غير تاع ليدروجين هذاك اللي كزو راح يخرج لي هذوك اللي كروب البارك تخلطت لي فيهم. الوغ لي كوبل كيفاش تخرجيهم؟ ديجا لازم تعرفي بلي لي كوبل راكي حتخرجيهم كي تزيدي الماء. داكوغ. ايه عبوك هنا من تخرجي لي كوبل ديري المعادلات النصفية تاعك. جوستومون لا نعرف ندير المعادلات النصفيه بصح هذيك الدو اش بليس على زادتها. يا اخي ندير المعادله تاعي مع الصوديوم ولا مع سي ا دو بلس ونخرج الثنائيات هذوك الدوزاج بليس على دار الثنائيات تاعهم. الو ديزولي كان عندي نسقسيك. الحسبة. شوفي المعادلات اللي حديريهم سي تاع الاش هكا، باسكو الاش هو اللي فقدك، باسكو الاش هو اللي صارت له هذاك شغل الاش هو اللي اوكسيدا لك هذاك الميتال ديالك، فهمتي؟ ما تدخليش الاش تاعك، بليتو ما تدخليش الميتال تاعك في المعادلات النسبيه. شوفي ابخي نبعث لك ليكزو 1 ومن بعد نبعث لكم ليكزو 1 تفهموا كيفاش درتو. داكور نتفاهموا على حاجة نكملوا الكور ومن بعد ندخلوا لي زيكزارسيس تاع تيدي وكاع. فوالا اكزاكتومون. انا واش حبيت ندير نكمل لكم لو كور ومن بعد تجيبوا لي خلطوش. كيستيون تاعكم اللي ما فهمتوش في لا سيري ونديروهم. ايه خلينا ايوا نفهموا ما هكا. تخلطوناش. معليش ريبوندي عليها. كيفاش؟ انا بس فهمتك شغل حاس نريبوندي عليها. المثال هنا ما يدخلش في لي كوبل بيسكا قعدت كيما نراهو، بيسكا عندك مع الاول كانت عندك ام دو بلس، قعدت لك في البرودوي ام دو بلس بس ما يدخلش في لي كوبل. فوالا هذه هي يسموها هنايا شريدة خاملة، ما تدخلش في التفاعل. ميرسي. شغل شاردة متفرجة. اكزاكتومون. دونك نروحو نكملو لا سويت تاعنا. دوكا رحنا للنسقي. هنا وحده قالت لك عاودي لي لي زيكواسيون. اوكي دوك نعاودهم. شوف لي زيكواسيون تاع لي زالكانا ولا الكالينوتير واملي ما فهمتيش. على بالي ما على باليش وحده قالت لك عاوديهم لي. على بالي جوستومون نيس اصبري يا سيل فو بلي تقدري مع الاخر تعاودي شويه مع الاول باسكو بروبليم تاع كونيكسيون. نعاود لكم حاجه خفيفه. اصبروا تعرفوا واش ندير. نعاود لكم اون حاجه خفيفه على لو بلوك اس. الوغ واش قلنا لو بلوك اس سي كوا سي لي ميتو سيتادير الكانا الكالينوتيرو. واش قلت لكم واش يمد لكم هيدروغ ايونيك. تما نتوما كي تسقسيكم البروف يقول لكم واش تمد لكم كومبينيزون هيدروجين مع ميتال تقولوا تمد لنا هيدروغ ايونيك. بصح كي تروحوا تسموا واش عطاو لكم تروحوا تسموا هيدروغ تاع الميتال. باغ اكزومبل هيدروغ تاع صوديوم، هيدروغ تاع باريوم، هيدروغ سيسيوم، هيدروغ مغنيسيوم، هيدروغ ليثيوم، هيدروغ تاع كاع لي ميتال اللي عندكم هكذا. دونك وقلنا بلي لي ليزون اللي يديرهم الهيدروجين مع ان ميتال كي واش قلت لكم قبيله كي قلت لكم ان ميتال معناتها اني نجمل الكانو الكالينوتيرو سي بيورمون ايونيك هكذا. في لي زيكواسيون واش خدمنا مع الاول كي نحطوا الكانا مع هيدروجين واش تمدلك. الوغ واش قلنا حنايا هيدروغ سونا
تقدري تكتبي هذه. ما عطيت لكم حاجه بكش تقدروا تحطوها فيهم كاع. بصح قلت لكم ايدرو ايونيك بزاف سهله بارابور على الاخر. الوغ كي تروحوا ديروا هيدروجين مع الكانا واش تمد لكم؟ عباكم بلي الكانا سي يفقد الكترون، معناتها 1 بلس اش موان تعطيكم ام اش، تربح يجيك لهنا سي بون. لي موراها لا دوزيام فاصون سي تكتبوها بلا شوارد. دونك تكتبوا لو ميتال تاعكم وتكتبوا لو اش 2. هاوليك هنا واش قلت لكم بلي ما تقدروش تكتبوا اش وحده، تكتبوا ان دومي اش 2 باسكو لو اش 2 ما يكونش في الحاله الطبيعيه سو فورم تاع اش. حنا واش قلنا بلي الكانا يسحق هيدروجين واحد باش يمدك لو ام اش. هذه هي. الوغ الكالينوتيرو قلنا بلي لي زالكالينوتيرو يفقدوا 2 الكترون، معناتها نجيب لهم 2 اش. كل اش يدي ان الكترون، الاش ما يقدرش امبوسيبل لو اش يدي 2 الكترون، لازم لي 2 اش كل واحد فيهم يدي واحد. دونك ام 2 بلس 2 اش موان تعطي لكم لو ام اش 2. الطريقه الدوزيام سي تكتبوا الميتال تاعكم بلس اش 2. هنا مادام هو مكتوب على شكل اش 2 وانتم تسحقوا 2 اش، معناتها 1 بلس اش 2 تعطيكم لو ام اش 2. هذا مكان. دونك كي تروحوا تكتبوا اللي يخرج لكم هذاك تاني اسمه تقدري تسميه تاني ايدرو دو سولان كيف لا ميم شوز. الوغ دوكا نروحو نخدمو هذاك ليدغور ايونيك ولا ليدغور ولا سولان تاعنا كيفاش نديروه. نزيدو له الماء. الوغ ما تنساوش بلي هاد المعادله حتخرج لكم هيدروجين، تخرج لكم غاز الهيدروجين. تما يقدر يعطيكم ان كيستيون يقول لك كيفاش نقدر نخرج غاز الهيدروجين انطلاقا من هيدرو ايونيك تاعي. دونك تكتب له هاديه سي جوست يلعب لكم على الكلمات. واش قلنا بون نخدموا هاديه باسكو هادي سهله. الوغ لو ام اش 2 تاعنا اللي هو هذا هاوليك نروحو نجيبوه ونديروا له الماء. حنا ما ننساوش بلي الماء هو اش بلس او اش موان هكذا. ولا ليدرو ايونيك تاعنا سي لو ام 2 بلس 2 اش موان بوزيتيف يروح مع النيجاتيف، النيجاتيف يروح مع البوزيتيف. دونك ام 2 بلس تروح لنا مع 2 او اش موان تمد لنا لو ام اش 2 و لو اش موان يروح لنا مع الاش بلس تمد لنا 2 اش موان بلس 2 اش بلس تمد لنا 2 هيدروجين. هذه هي. شوفوا تعرفوا واش ديروا اليوم؟ روحوا خدموا هذوما لي زيكواسيون على الكانا وعلى ان كالينوتيرو. شوفوا زعما باغ اكزومبل دو اكزومبل تاع باغ اكزومبل لا دو هنايا لو بوتاسيوم وهنا دو كالسيوم، خدموها مع الاش، خدموها سور لي دو فاصون وروحوا زيدوا لها الماء على لي دو رياكسيون وتخرج لكم هكا. تكونوا خلاص فهمتوا لي زالكانا سي بون كملتوا كاع لو بلوك اس. خدموا ان اكزومبل تفهموا. مانيش نسمع فيك بيان. باسكو هما يقولوا لنا نزيدو الماء. يقول لك ديري لي كي تسمعي قال لك ديري لي لي رياكسيون. يقول لك شوفي تفهمي لا كيسيون تاعو تفهميه كيما في هذاك. شوفي كيما في ليكزو 1 واش قال لك ليدروجين دون دي كومبوزي دي زيليمون بعد قال لك بريسيزي لا فورمول شيميك اللي هي ام اش و ام اش 2 وقال لك لا ناتور تاع ليزون لي نو خلاص وما قال لك لي كومبوزي اسيد فور شوفي كي يقول لك ميليو ا كو معناتها زيدي الماء. هذا ما كان. دوكا شوفوا خلونا نافونسيو بك نروحوا للبلوك دي نخدموه ومن بعد نعاودوا نقولوا لهادوما اللي ما فهموش باسكو كاين اللي ما يقدروش يطولوا بزاف هكذا. دونك شوفوا الهيدروجين مع لو بلوك دي انا حنفهمكم حاجه حنمد لكم واش تحقوا في ان اكزامان برك باسكو علاش البروف كي تشوفها تكسبليكي ترسم لكم مكعبات ونقاط وكاع هادوك خوايمو بلي ما تسحقوهمش كاع. داير واش راني حنفهم لكم دوكا تقدروا تروحوا ديراكتومون تروحوا تحلوا ليكزو 5 باسكو هو اللي فات مع لو بلوك دي. دونك ما تسحقوا ني مكعب ني غيان دو تو. راح تسحقوا واش حنمد لكم دوكا. الوغ هيدروجين مع لو بلوك دي. لي بلوك دي هما لي ميثود دو ترانزيسيون. الوغ ما ننساوش باللي التابلو بيريوديك تاعنا عندنا لو بلوك اس لو بلوك بي ولو بلوك دي. لو بلوك اس كان الكالينوتيرول، لو بلوك بي واش درناهم البارح لي زالوجين لي كالكوجين وكاع. لو بلوك دي سي هادوك اللي جو تحته. الوغ واش لازم تعرفوا حنا راح نخدموا على لي ريزو كريستالين اسمهم دي ريزو كريستالين. ريزو كريستالين فيهم بزاف انواع. كاين كوبيك افاس سونطري، كاين وقيله تانيت وحده نسيت اسمها يا ربي مي بون كاين عندنا بزاف انواع. حنا اللي راح نسحقوا قلت لكم نمد لكم كاع واش تحقوا سي كوبيك افاس سونطري برك.
الوغ واش لازم تعرفوا هذه كوبيك. شوفوا دوكا كي نديروا اكزامبل باردون، تفهموا. وش معناتها ريزو كريستال هادي؟ ريزو كريستالين سي كو الهيدروجين مع لو بلوك دي ما يمدلكش دي رياكسيون، يمد لكم هاد لي ريزو. شوفوا دوكا ما نقدرش نفهمها لك، سي كو تقدري تروحي تشوفيها في اليوتيوب كيفاش مخدومه. انا قلت لكم دوكا جوستومون حنمد لكم واش تحقوا. تما نتوما كي تقراو ريزو كريستال ولا عرفوا بلاكم برك في البلوك دي. فهمتي دونك نوها؟ احنا ماشيين لي زيكواسيون. احنا ما كاش لي زيكواسيون كاع. شويه. داكور. صح. دونك حنا نروحو نخدمو كوبيك افاز سونطري. ميم نتوما في اكزامان حيقول لك كوبيك افاز لي زوطخ معنا ما نديرو بهم. نور خرجت دوك تجي راحت لها لا كونيكسيون جو بونس. نور ماناش نسمعوها. قلنا لو بلوك دي سي لي ريزو كريستالين. واش قلنا نسحقوا كوبيك افاز سونطري. واش تحقوا تعرفوا في هاد العبسه؟ الوغ لازم تعرفوا بلي بلوك دي سي كوا سي S'il vous plaît, éteignez vos micros, ماناش نسمعو bien. فيها كاش حاجه ثاني داخله معاها. دونك ريما غير كوني معايا باسكو راني خايفه كش ما نغلط ولا باسكو هادو ما فهمتهم لي ريما. وي غازي. الوغ في هاد لي كوبيك افاز سونطري قلنا حنا نهتموا الهيدروجين و لو ميثود دو ترانزيسيون اللي عندنا. في الهيدروجين حنا ننتريسيو لحاجه واسمها لي سيت، وفي لي ماي اون فا انتريسي لحاجه واسمها لي ماي. الوغ في لي سيت عندنا 8 سيت تيتراهيدريك وعندنا 4 سيت اوكتاهيدريك. لا سوم تاعهم سي 12 سيت. هادوما قلنا اللي نسحقوهم في الهيدروجين. في لو ميثود دو ترانزيسيون نسحقوا حاجه اسمها لي ماي وحنا عندنا 4 ماي برك. الوغ في نتوما واش حيسقسيكم يقول لكم كومون كالكولي لي بوسيبيليتي. بوسيبيليتي شوفوا درت لكم طريقه ودرت لكم ان اكزومبل. باغ اكزومبل عندكم ام اش 2. الوغ حنايا الحاجه الاولى اللي نديروها سي ستي باش نضربوا. نقطعك معليش. راحت لي كونيكسيون. واش معناتها كات ماي؟ شوفوا قلت لكم ما تعملوش راسكم بزاف باسكو تدخلوا في لي ماي تدخلوا في لي سيتو كامل تولوا ترسموا مكعبات تولوا تشوفوا واحد من الفوق واحد من التحت واحد اغوش واحد ادروات. لازم تعرفوا بك بلي هيدروجين فيه لي سيت عندنا 8 سيت تيترا 8 سيت اوكتا. دوك نفهمكم في لابليكاسيون كيفاش نديرو تفهموا بيان واش راني نهضر. وفي لو ميثود شكي دو كاتبه ترانزيسيون بوك اونتر بارونتيز نخدموا بها وفي هذيك قدام الهيدروجين الاش. داكور. صح. وهنا لي ماي نخدموا بها مع لو ميثود دو ترانزيسيون ديالنا. الوغ حنا كيفاش نروحو نحسبوا لي بوسيبيليتي. دونك هذاك لو كومبوزي تاعنا باغ اكزومبل عندنا ام اش 2 واش نروحو نديرو نضربوه في لي ماي نضربوا عدد الذرات ديالو في لي ماي. دونك هذا كي نضربوه في لي ماي تاعنا شحال سي 4 معناتها نضربوا الان في 4 والاش في 4 تخرج لنا ام 4 اش 8. تما ليتاب الاولى اللي نديروها سي نضربوا في النومبر دي ماي هكا. ابري يخرج لكم هذا ام 4 اش 8. هنا نروحو نمدو لي بوسيبيليتي تاع لي سيت. دونك واش نديرو لو كومبوزي تاعنا نضربوه في لي ماي يخرجوا لنا لي سيت. هذه هي بكل بساطه كيفاش نخدموا لي سيت تاعنا. الوغ حنا شحال عندنا من سيت
خرجوا لنا 8. دونك لي ماي 4 قلت لكم بلي لي سيت اللي نسحقوهم في الهيدروجين تسمع عندنا 8. واش معناتها 8 يا سيت؟ معناتها 8 احتمالات تو سامبلومون. كيفاش نخدموا الاحتمالات تاعنا؟ الوغ نتوما على بالكم بلي عندنا 4 تيترا و4 8 تيترا و4 اوكتا. تما هاد 8 يقدروا يكونوا لنا كامل اوكتا وزيرو كامل تيترا وزيرو اوكتا. واش يقدروا يكونوا تاني؟ يقدروا يكونوا 4 اوكتا 4 تيترا. وما دوش تروحوا ديروها. شوفوا انا لا ميثود اللي درتها، شوفوا مع الوقت نمد تيترا واوكتا كيفاش يجوني. وما دوش نروح ندير يا اخي اوكتا عندي 4 دونك 4 تجيني مع 4 وما نقص 1 3 باش شغل 4 شحال نزيد لها باش تلحق لي 8 دونك 4 اوكتا 4 تيترا. وما نروح نحكم 3 اوكتا تما 3 اوكتا شحال نزيد لها باش تولي لي 8 تيترا نزيد لها 5 دونك ومن ندي 2 اوكتا شحال نزيد لها باش تولي لي 8 ندي 6 من تيترا. مي لازم ديروا حسابكم بلي ما ديباسيوش نومبر تاع لي تيترا بلي تيترا 8 واوكتا 4 تما ما تقدروش تدو 5 اوكتا ولا 9 تيترا هكا باش نتفاهموا وتريحوا تنقصوا منه وتزيدوا منه حتى وين تطيحوا في لو نومبر ماكسيموم تاعكم. نروحوا نخدموا اكزامبل واحد اخر. نفترضوا ما بالعكس نقدروا تعيش نسقسيك معليش واسمو توجور هذاك ليكزومبل ام اش 2 بدل نضربوه فوا 4 توجور هاد العفسه. شوف اصبروا دقيقه خلوني على بالي ما فهمتوش بيان. خلوني نزيد نخدم لكم هاد ليكزومبل ومن بعد زيدوا سقسوني. ناخذوا هاد ليكزومبل تاع لو اف 2 اش. واش نروح ندير؟ قلنا الحاجه الاولى نضربوا في 4 نضرب الاش في 4 والاف شحال عندي في 4 عندي اف زوج والاش عندي وحده دونك هاي لك نضرب في 4 نضرب في لي ماي. قلنا بلي دائما نضربها في النومبر دو ماي والنومبر دو ماي 4 ما يتبدلش دونك 4 فوا 2 4 فوا 1 تخرج لي اف او 8 اش 4. واش قلنا بلي لي سيت هما الكات 4 سيت. نروح نخدم لي بوسيبيليتي تاع 4. الوغ واش نقدر ندير مع الاول؟ نرفد 4 كاع تيترا نرفد 4 كاع اوكتا. ما درتش نروح ندير عندي 4 اوكتا ما نرفد 1 اوكتا مع 3 تيترا ما نرفد 2 اوكتا وما نبدا نزيد بالواحد زيد بالواحد حتى نلحق 4 اوكتا باسكو ما نقدرش نديباسي هنايا 4 اوكتا. فهمتوا؟ دونك 1 اوكتا مع 3 تيترا 2 اوكتا مع 2 شغل شحال نزيد لها باش تلحق لي 4 دونك نبدا نرفد ونبدا نزيد بالواحد. اسكو فهمتوا؟ ديزولي ما فهمت. J'ai pas compris. نشوفوا على حساب لو نومبر تاع لي سيت دو اش سي سا ونديروا لي بوسيبيليتي. صح اصبروا معليش دوك نعاود لكم من الاول. شوف مع الاول نحكم فهمينا هذاك بك شنو لي بوسيبيليتي هادو تاع واش وشنو بوسيبيليتي تاع واش رانا نحسبوا. صح اصبروا دقيقه برك دوك نعاود لكم كوبي كامل اللي احلام ميكرو دوك نعاود. معليش احلام معليش شغل عندي اون ريمارك سي كو كيما قالت من قبيله لي ريزو واش معناتها سي كو دي ميتو هنايا باسكو رانا في لي ميتال ياك سي دي ميتال ميثود سي دو دي ميتال ترانزيسيون. وي ميثود دو ترانزيسيون لي ميثود دو ترانزيسيون جايين كاع لاصقين في بعضهم هذاك وكي يجوا هادو لي زاتوم كاع لاصقين في بعضهم يكونوا لك ان ريزو ومن بعد هادو لي ريزو كي يكونوا كاع اناتوم قدام الاخر اكسيتيرا كاين دي فيد يخلو دي فوالا فيد هادوك هما يروح لهم هادوك لي الهيدروجين. فيد اكزاكتومون هادوك لي فيد اللي يخلوهم يدخل فيهم ليدروجين تما لازم تفهموا بلي يا با دو ليزون اونتر لي ميثود دو ترانزيسيون اي ليدروجين تما فوالا ليدروجين برك يوكيبي هذيك لا بلاص يدخل داخل هذاك لو فيد اللي يخلوه لي ميثود بيناتهم وحنا رانا نحسبوا شحال تما في شاك وحده لا هكذا شاك واسمو شاك فيد شحال يكون من اش سي سا هذوك هما لي سيت ولا كيفاه بون هادي فهمتها افون alors je sais pas la suite كيفاش هادو تاع لي سيت سي كوا اكزاكتومون et les mailles c'est quoi exactement. ريما تقدري تريبوندي لنا باسكو قلت لكم البارح بلي انا ما كنتش فاهمه مليح هاد لي ريزو شغل فهمت غير لي بوسيبيليتي تاعهم ما فهمتهم لي ريما هادو. ريما واش تقولي؟ داكوغ ما كاش مشكل. شوفوا نتوما على بالي بلي ما فهمتوش لو نومبر دو ماي لو نومبر شوفوا دوك نبداو لكم الاول بون كيما هذيك لي ريزو اللي فهمتها دوكا فهمتها جوست دونك راكو كيما فهمتها اكزاكتومون لي ميثود دو ترانزيسيون ما يقدروش يديروا دي ليزون افيك الاش الوغ دونك كاين يدير ما يديرش دي ليزون ديريكتومون معاه الوغ عندنا توجور ان فيد هذاك لو فيد يتركب فيه لو اش
دونك حنا واش كاين في الريزو كريستال عندنا بليزيور. دونك حنا واش نقراو؟ حنا نقراو غير كوبيك افاس سونطري. عندنا كوبيك افاس سونطري وعندنا كوبيك وعندنا كوبيك سونطري. حنا واش نسحقوا في البروغرام تاعنا كوم دي دوزيام اني نسحقوا كوبيك افاس سونطري. دونك هذا الكوبيك افاس سونطري واش هو عباره عن مكعب. هذا المكعب يرفد كلش. واش يرفد كاع؟ يرفد 12 ما باش كيفاش نفهمها لكم. يرفد 12 سيت 8 تيترا. انا نجري على بالي والله غلطت تبارك فيك ولا مفيد على بالي هاكي فوق العود. انا نهضر بزاف. احلام نسقسيك بيسكو راكي دايره البارطاج، اسكو تقدري ديري تابي في جوجل كوبيك افاس سونطري باش يجي شغل يدخل في الراس شويه. داكور كوبيك اطون الا نقدر نديسينيه لكم ما كاش مشكل. ما كيفاش نديسينيه هنا. اطون بالك تقسين نفتح الباور طريقه. نو كاين في الكورس. ديري لهم واسمو لي ريزو شغل يشوفوا كيفاش لاصقين لي زاتوم و لو فيد اللي كاين بين لي زاتوم وكيفاش يدخلوا لي هيدروجين. شغل برك اون ايماج وزيدي لهم لو كوبيك هذاك افاس على بالك فكرت واحد ليكزومبل اللي كانت مدته لنا البروف كوم سي زعما شوفوا حكموا كاس حطوا فيه حبه تاع زيتون. شتو الزيتون كبير تما يخلي هذوك لي فيدو هذوك باسكو علاش لي ميثود دو ترانزيسيون جايين كبار. الاش سي كوا اش بزاف صغير كوم سي زعما رفدوا السكر. شتو هذاك الكاس اللي معمر زيتون زيدوا حطوا فيه سكر. هذاك السكر يدخل لكم في هذوك لي فيد يتعمروا هكا كيخدم لي دروجين. دونك شوفوا كيفاش بالمخ كيفاش مش معناتها لي ميتو يتربطوا ما بيناتهم. كيما قالت لكم هذه الاكزامبل درتو لنا البروف. حكموا كاس وعمروه بزيتون. الزيتون توجور يخلي بين زيتونه وزيتونه كاين فراغ. هذاك الفراغ عمروه بالملح ولا بالسكر. شو هذاك الفراغات؟ هذوك الفراغات يتعمر بالسكر. هذاك السكر هو عباره عن ليدروجين. دونك لي ميثود دو ترانزيسيون ما يديروش لي ليزون افيك ليدروجين. برك هو يدير الميتو افيك الميتو مي الفيد اللي يبقى يدخل بيناتو الهيدروجين. اكتبي نور كوبيك افاس سونطري باش تشوفوا كيفاش خادم المكعب هذاك. دقيقه برك كي نفتح البارطاج برك البيسي يتقال فيه بوغ صبري. فوالا راح يخرج. دي فوا يعطونا لي بروبابيليتي يقولوا لنا حوسوا على المولي. دوك هذوك شوفوا هما اللي هذا جوستومون لي ميثود دو ترانزيسيون فيهم غير بروبابيليتي. شغل هادو تاع لي ماي ومنا شغل تحفظوهم ما كاش كيفاش. دوك نفهمسي نفهم لكم كيفاش واش معناتها لي بروبابيليتي هذه لي ماي اي تو. مي حنا في هذيك لي ميثود دو ترانزيسيون جوستومون حفيظه. شغل تعرف برك كيفاش دير لي بوسيبيليتي. اوريها لك فوالا. البلو هذاك اللي في كلاصوري مليح هذا فوالا. تعرفي ولا نفهمهم انا نور؟ روحي هضري وانا نمشي كورسور. روحي لبوان بوان دي ولا بي؟ ريما وي انا نسمع فيك. بوان بي ولا دي؟ قلت لك شوفي دوك نفهمهم سي با لابين. شوفي كاين ا غران بي غران سي غران دي. هاد الربعه هادو دي كوبيك. هادو يجوا شوفوا كاين عندنا ا بي سي دي ومن بعد عندنا شوفوا من تحت. ما عرفت كيفاش نفهمهم. شوفي هادوك الرؤوس تاع المكعب تاعك. هادوك الرؤوس والوسط. شغل شتو هنايا عندك مربع الفوق وعندك الوسط عندك ان بوان. شغل هادوك هما لي سيت. لا هادو هما لي سيت. قولي لي برك اسكو هادو هما لي سيت. نو شوفوا عباك وشنو شو هذوك اللي راهم يجوا اللي راهم اللي هذوك كيما قالت لكم دوكا قالت لكم هذوك رؤوس. هذوك هما التيترا واللي يجوا في الوسط هما الاوكتا. احسبوا شوفوا كيما هنا عندك الا بي سي ودي غون غون بي غون سي دي غون دي. هادو التيترا. ومن بعد شوفوا على الضوء تاعكم دي وسي وزوج التحتانيين هادوك تان تيترا. دونك حنا كون نحسبوهم كاع هادو الرؤوس يخرجوا لنا 8 سي يحسبوا. شوفوا هاوليك غون بي غون سي غون
عاودي ديجا 4، ومن بعد هاد الجوج التحتانيين 6، ومن بعد عندك هذاك التحتاني اللي تحت الأ غون تا هابط لتحت نور، هذاك معناتها بون عندك 7، وعندك هذا اللي راه من جهة الأ تحت الأ شوية مايل 8. فوالا دونك هنا عندنا 8، وهادو اللي راهم جايين في الوسط من الفوق كيما هذاك راه جاي في الوسط، والتحت هادوك دي اوكتا. دونك كي تحسبوا تلقاو 8 تيترا و 4 اوكتا. اسك شوية فهمتوا ولا والو؟ ميرسي بوك ربي يحفظك. تيتراهم الوجوه تيترا سي الوجوه، والاوكتا هما الرؤوس هادو اللي راهم كاينين في يجوا في الزوايا. جوستومون شوفوا هاد الديسان باش تفهموا برك واش معناتها وكات تيترا و اوكتا تيترا. اللي كاينين. شوفي اوكتا تاع الوسط، اوكتا تاع لو ميليو، والتيترا تاع لي كوتي. تما كاين لي كات هادو كيما ا بي سي و دي، هادو تاع لي كوتي سي دي تيترا ديجا على اسمهم تيترا. فوالا هذه فهمتكم. فوالا دونك هاد الديسان باش برك تفهموا منين جات 8 تيترا و 4 تيترا. صاير هاد الديسان ما تسحقوش كاع نتوما في لي ميتو دو نسيي نهضر بالعربي. لي ميتو دو ترانزيزيون تسحقوا غير كيفاش تحسبوا لي بوسيبيليتي. دونك في الكوبيك ا فاس سونطري راكم فهمتوا منين جات 8 6 تيترا ومنين جات 4 6 اوكتا. كي تجمعوهم في كاع يولي عندك 12 سيت. اسك هذه مفهومه ولا لا؟ صح دقيقة. هذيك اللي تجي في السونتر مالمون نلقاو 6 بس كاين 6 وجوه في الكوب. ايش جاو 4 تلقاي هي هكذا معناها. هي صح كاين 6 من تحت. فهمتوا هذه نعم. ديري في بالك بلي انتيا كي تشوفي فيها من لا دروت وكي تشوفي فيها من لا غوش كي تشوفيهم زوج بصح هما وحده مقسومه بيناتهم. كي تشوفيها من وكي تشوفيها مليك او ميم طون. سي بوغ سا هادي كي تدخلي تعمقي فيها بزاف تتبحري. دونك حنايا كي يعطيك اكزو يقول لك حسبي لي لي بوسيبيليتي برك. لي بوسيبيليتي كيما قلت لكم شوفوا نعاودو نخدموا اكزامبل. هاوليك عندنا لو اف او 2 اش. واش نروحو نديرو مع الاول؟ نروحو نضربوهم كاع في 4. انا نعطيكم ميتو شغل غير يعطيكم يقول لكم شوفوا هذاك ليكزو 5 ديجا كي تروحو تحكموه واش يقول لكم. La question قال لك soit un composé de formule MH2 donnez toutes les possibilités d'occupation des sites par des atomes d'hydrogène et préciser le taux de remplissage des sites. هذه هي لا كيسيون اللي يعطيها لك ما عنده ما يزيد لك. دونك انت واش تروح دير باش تروح تحسب لي بوسيبيليتي ديالك؟ تضرب كلش في 4. كي تضرب الاش في 4 علاش نضربو في 4؟ باسكو لو ميثود دو ترانزيسيون ديالك هذا هو النومبر دي ماي ديالو. نضربو توجور في النومبر دي ماي بارطاج ولو نومبر دي ماي دائما يكون 4 دايما 4 ما يتبدلش. داكور لو بارطاج ما كاينش نو كاين نو ما كاينش مي اون فوا با نو ما كاينش. Oui, y a pas de partage. يقدر يصرى لكم تخلاط يقدروا يتخلطوا. كيفاش يتخلطوا لنا؟ باغ اكزومبل نحكموا وحده اوكتا تما الثلاثه الاخرين حيكونوا تيترا اوتوماتيكمون باش تعطيك 4. لو كان تقبضوا زوج اوكتا حيعطيكم زوج تيترا باش تلحقوا ل4. الا حكمتوا 3 اوكتا تدوا وحده تيترا. شغل نفس الشيء شغل من 4 تبداو تحطوا وتزيدوا الاخرى شغل باش يخرجوا لكم كامل لي بوسيبيليتي برك. تما هادو لي بوسيبيليتي تاع الاش وين ينحط؟ هذه هي بيسك هنا عندنا اش 4 تما قلت 4 سيت على حسب ليكزامبل باسكو هنا مدت لك اف دو او 2 اش تما كي ضرب. شوفوا انا كي نمد لكم ويت في 4 قاعد 4 الاخر كان اش 2. فوالا شوفوا هنايا مقبله كانت لنا اش 8 معناتها عندي وي بوسيبيليتي. لا هذا اكزامبل واحد اخر لبنى. شوفوا اكو تشوفوا هذا الاكزامبل هذا تاع اف تاع اش ام اش 2 فوالا هذا هو اللي راهو في ليكزو 5. على واش نروحو نديرو؟ كان عندنا ام اش 2 واش درنا؟ ضربنا هذاك الاش في 4 تما خرجوا لنا 8 معناتها احتمالات تاع 8 لي سيت. كيفاش يقدروا يخرجوا لنا 8؟ حنا 8 نقدروا ناخذوا تيترا. دونك كي نحكموا هذوك تيترا 8 كاع نقدروا مع 0 اوكتا ومن بعد واش نديرو؟ نروحو نديرو 7 تيترا مع وحده اوكتا وما نروحو نديرو 6 تيترا مع زوج اوكتا وما نروحو نحكموا 5 تيترا مع 3 اوكتا وما نحكموا 4 تيترا مع 4 اوكتا وتبداو تروحوا حتى ونتصبهم كاع.
فهمتوها لا ميثود كيفاش؟ نور وي نور راكي تسمعي انا نسمع فيك. بليتو كاع سمعوني. هنا كي راهي دارت لكم نور لي بوسيبيليتي تاع شحال نقدروا نديرو. il vaut mieux ديروا البورسونتاج، ما تكتبوش زعما 8 تيترا. تقدروا تكتبوا 8 تيترا مي il vaut mieux تزيدوا قدامه البورسونتاج. هكذا فهمتنا البروف. عاودي زومي برك ما الاخرين في النور باش نفهمهم. باغ اكزومبل هنا ام دو اش 50% تيترا. نعم زعما نديرو 8 تيترا معناتها 100% تيترا. 50% تيترا. فوالا كيما فوالا كيما هذيك 3 اوكتا تديروا ثاني بالبورسنتاج. معادله ثلاثيه وتجبدوا شحال كاين البورسنتاج. فوالا تما هاي هنايا صح نمشيو نهضر عليها. بالبورسنتاج ماشي بالاسم. اي صح انا بديت فهمتكم نسيتكم شنو هذيك 1 sur 8 etc. S'il vous plaît, est-ce que vous avez fait هذوك شغل حسبتو ب 1 sur 8 etc. هذيك اللي قلتها لي انا كامل ما درتوش هذا الحساب 1 sur 8 etc. j'ai pas compris ما فهمتش. إذا حبيتو من بعد نبعث لكم كوريجي تاعنا. درنا 8 fois 1 sur 8 égale à 1. هادوك لي مال ولا ما فهمتش. سي ان بو كومبليكي على بالك لا ميثود جاتني سهله. فهمتك واش راكي حابه. اصبري دقيقه. فهمتك واش راكي حابه تهضري. هذيك البروف برك دارتها لنا باش اكسبليكات لنا منين جبنا لي كات ماي. دونك هذيك سي با لا بين ديريها. هذيك برك فهمتنا كيفاش ديرها. دونك تحفظي برك بلي كاين كات ماي. داك هذيك زياده برك. فوالا اكزاكتومون. هذيك شغل ديتايات لك كيفاش منين جبنا كات ماي. سيرون انت تحفظي سي با لا بين شغل هذيك شغل الاكسبليكاسيون برك. سيرون انت تشوفي برك بلي عندك كات ماي سي تو. شوفوا لو كان ناخذ اكزومبل واحد اخر. باغ اكزومبل واش يقول لك دون ان كومبوزي l'hydrogène occupe 70% de la totalité des sites. واش تروحوا ديروا؟ عندكم 100% هما 12 سيت. قلنا بلي عندنا 12 سيت 4 هكا و8 هكا. دونك تروحوا ديروا عمليه ثلاثيه. اكس شحال يخرج لكم؟ يخرج لكم 8.4. هذه 8.4 ما تنساوش بلي سي لي سيت. تما نتوما باش تلحقوا الموليكول تاعكم سي تقسموا على 4 باسكو هذه 8.4 كما كنا ضاربين في الربعه. دونك تقسموا على 4 تشوفوا شحال تخرج لكم. خرج لكم بلي سي لو ام اش 2.1 والكات نكتبوه باسكو سي لو نومبر دي ماي. ما فهمتش قلتي كاع. قلنا بلي عند ماما صح. شوفوا قالك dans un composé l'hydrogène occupe 70% de la totalité des sites. واش معناتها؟ حنا لي سيت تاعنا عندنا 12 سيت. تما 12 هي اللي تمثل لكم 100%. نتوما قالكم 70%. ديروا عمليه ثلاثيه. تما باش نعرفوا شحال باردون دقيقة. 70 هذه تتبدل ولا دائما هكذا فيك 70؟ لا اكزومبل. قال لك بلي الهيدروجين اوكيب 70% من لا توتاليتي. تما نقدر نقول لك انا 50% 60% 90%. فهمتي؟ هي لي كونستانت سي 12 سيت هي 100%. هذه وي اكزاكتومون هذه هي وتبدلي. ومن بعد كي نخرجوها خرجت لنا 8.4. مي ما تنساوش بلي هذه 8.4 سي لي سيت ماشي لا موليكول تاعنا. هاي لك شغل كوم سي رانا هنا في الاف او 8 اش 4 رانا في هذه. دونك هذه هي اللي خرجت لنا بلي سيت. حنا واش نسحقوا نخرجوها بلا لي سيت. دونك واش نديرو كيما هنا كنا ضاربين على 4 نروحو نقسموها على 4. نقسموها على 4 تعطي لك 4 ام بون 4 تاع لي ماي تكتبوها ام اش 2.1 جول 4 8.4 سور 4 تعطيكم 2.1. فهمتوا؟ نورمال اذا خرجت لنا بلا فيرغول باسكو نورمال. لا نورمال ماشي كيما كويفيسيون ستوكيومتري تخرجك بلا فيرغول. سي ان بو بيزار. المهم حنا سقسينا البروف كي جاتنا بيزا هكا كنت انا وريما تفاي كنا كيف قالت ما سقسينا البروف اسكو هكا تقدر تجيب لنا قالت لنا قالت لنا تقدر تجيب. وي نورمال فوالا
هنايا 2,1 on peut la considérer comme étant 2 على بها قالت نورمال زعما هكذا. لا ما درتهاش نو، شغل هادي ماشي شغل هادو ما سيليسيت، شغل ليدروجين شحال عمر لك هذيك البلاصه، ماشي شحال عندك من هيدروجين. اوكي هكذا فهمتي تسمى شغل ما شحال. عمرلكش كامل لا داكور ماي، ما عمرلكش كامل هذاك السيت، عمر لك شويه منه. شغل لي زيدروجين لحقوا وين تعمر هذاك السيت زعما باغ اكزومبل نصو بالك. فهمتي. وي وي جي كومبري سي بون ميرسي. دوكا شوفوا لو ديرنيي تروك في ليدروجين، مور ما قريناهم مع البلوك اس بلوك بي بلوك دي، درنا كامل هذيك الخلطه، نروحو نشوفوا لا برودكسيون دو H2. سي كيفاش يخرج لنا لو H2. الو s'il vous plaît لي راهم محلين لي ميكرو تخوهم s'il vous plaît. S'il te plaît, حبيت نسقسيك معليش. اي سقسي بيان سور. J'ai pas bien compris هذيك 2,1 la valeur تاع شنو exactement. داكوغ شوفي كي تشوفي هاد ليكزومبل هذا يا اخي ضربنا فيه 4 باش خرجوا لنا لي سيت، باسكو انا نسحق لي سيت اللي لاصقين في الاش. تسمى هادي باغ اكزومبل هادي اف دو اويت، بالك هاد الكومبوزي اف دو اويت ما بالك ما اكزيستيش، سي جوست ما باش نفهمكم اونتر بارونتيز. هذا اف دو اف اويت اش 4 سي مور ما ضربنا في 4 باش نخرجوا النومبر دي سيت. حنا هنايا اللي خرج لنا 8.4 سي ديجا لي سيت، خرجونا لي سيت ماشي هذاك الموليكول تاعنا. شوفي هنايا كان عندك اف دو اف او 8 اش 4 بصح جانا من اف او 2 اش، تما انا يشغل عندي اف او 8 اش 4 حبيت نخرجها اف او 2 اش، شغل من هذه حبيت نلحق الاصل، شغل الموليكول الاصل تاعي كيفاش كانت. دونك نقسم على 4 باسكو فيك كي تضربي على 4 تخرج لك بلي سيت، تقسمي على 4 تخرج لك لا موليكول نورمال. فهمتيها؟ تما درنا الكونترير. D'accord. فوالا درنا لو كونترير. الوغ دوكا واش نديرو تما كي ما نقسمو على 4 باش نعاودو نرجعو الموليكول لوريجينال تما. فوالا باسكو علاش انت كي حسبت هنايا بالعمليه الثلاثيه سي بلي سيت، باسكو تما عطاك داك دو نفس سيت. لي سيت هادوك اكزاكتومون. في الموليكول تاع الجداد ماشي لا. بصح شوفوا هنايا ما تنساوش بلي شوفوا صبنا 8.4 سيت، 8.4 سيت في 4 ماي، معناتها لو ميتال دو ترانزيسيون تاعكم تضربوه في يكون 4 شغل ام 4 اش 8.4. سيلفي بلي كيفاش خدمتي لا ترم هذيك تاع اف او دو اش؟ هذه ما خدمتهاش وما عطاها لك في ليكزامبل، هذه هو يعطيها لك اف او 2 اش، انت تروح تخدمي عليها تحسبي لي بوسيبيليتي وكاع. اف او اش 2. لا انا قلت لك مديتو اكزامبل برك، سي اختي جوست ان تعيشي اكزامبل باش نخدموا لي بوسيبيليتي. اختي وي تعيشي نسقسيك معناتها هذيك 2 معناتها ليدروجين زعما اوكيبي 2,1 من هذاك السيت ولا شنو؟ هو عمر لك 8.4 عمر لا لك لا 8.4 ايه انت كي تقسمي على 4 تخرجي في الكومبوزي. هو شوفي ما يسقسيكش فايس بزاف. شوفوا انا راني كيما نتوما مانيش فاهمه بزاف لي سيت، تما باش ما نكذبوش على بعضنا مانيش فاهمتهم تري بيان 100%. فهمت واش نسحق في ليكزامان باسكو هاد لي سيت ما مدولناش كلش اللي نسحقو نقراوه، شغل مدلك واش تسحق هو مدلك واش تسحق هاد العام، باسكو لو كان تروحوا تشوفوا هاد لي سيتو كامل كيما قالت لكم ريما ما قريناش هادي افاسون تخي وكامل، ميم لي بروف ما فهموهم لناش مليح. انا مديت لكم واش تحقوا شغل اللي فهمناه زعما نسحقوا في اكزامان برك، باسكو هو كاين كيما هذيك اباز هذيك كوبيك خي فهمتوا. تما هادو سي جوست اللي نسحقوهم باسكو هاد لو شابيتر صامت شويه تاع الهيدروجين مع لي ميثود دو ترانزيسيون. داير لي ميثود دو ترانزيسيون معروفين بلي بزاف صامتين. هادو واش حبيت نقول لكم. حاجه واحده اخرى ولا سقسوني اني فاهم بيان شغل صافا مي هاد لي سيت شغل لي بروف ما عطاهم لناش داير قدر نوقفات ولا ما داروا خديتهاش شكون ندير كنا مع الاول نقراو الاش مع كومبوزي واش يعطينا. دوكا حنايا اون فا برودوير لو اش 2 انا رايحين نخرجوا لو اش 2 هادو مع المعادلات ما ملخ شغل يتحفظوا
باسكو يعطيك اون كيستيون داير لو كان تشوفوا ليكزوسيت ولا ليكزوسيس. المهم كان ان اكزو يقول لك بلي عطيني البرودكسيون تاع اش 2 تروحوا تشوفوا بسكري يقول لك زعما اعطيني معادله من هذه المعادلات. دونك البرودكسيون تاع الاش 2 نقدروا نخدموها بالديكومبوزيسيون تاع الميثان. معناتها نفككوا لو ميثان تاعنا اللي هو سي اش 4. واش يعطينا لو سي وحده مع اش 2 نضربوها في الزوج باش نوازنوا بيان سور. دونك يعطينا لو كربون وحده ولو اش 2. هذه الاولى. لا دوزيام لو سي اش 4 مع يعطيك ان سي او بلس 2 اش 2. جو الدوزيام يدخل معها ان دومي او 2. جو كوم سي درتو مع لو سي اش 4 بلس ان دومي او 2. دونك لو سي اش 4 بلس ان دومي او 2 تمد لكم لو سي او بلس 2 اش 2. بصح ما تكونش لا موازنة عشان تروازيام نقلبو سي بون شوفوا هاد لا تروازيام واش راكي ديري دوك كيفاش واش راكي ديري دوكا اكزاكت راحت لي كونيكسيون ما سمعتش. قلت لك راني نخرج في الهيدروجين. انا راني شغل كيفاش نقدر ننتج الهيدروجين. باسكو انا هاد لو شابيتر سي تو سكي هيدروجين مع لو درنا هيدروجين مع اس مع البي مع دي. دوكا نقراو شغل كيفاش الغاز الهيدروجين تتحصل عليه كيفاش تحصل عليه. دونك قلنا بلو سي اش 4 سي وحده مع اش 2 تضربوها في زوج هذه باينه. لو سي اش 4 مع ان دومي او 2 تمد لكم لو سي او بلس 2 اش 2. لا troisième vous faites attention هذا لو H2 c'est liquide. H2 هذا liquide هكا باسكو دوك نقراوهم وراها نقراو H2 غاز. دونك لو CH4 مع لو H2O liquide تمد لكم لو CO مع 6H. هذه شغل ديجا كي ترسموها تخرج لكم هكا كيما راهي. دونك هذه كيفاش نخرجوا لو H2 من لا ديكومبوزيسيون دو ميتال. معناتها نفككوا الميتان تاعنا خطره وحده خطره مع ان دومي اوكسجين خطره مع اش 2 او. كل خطره واش تمد لكم اللي موراها سي لوكسيداسيون دو كربون بار اش 2 او. هنايا نخدموا بلاش 2 او كاع مع الاول. دقيقة برك كونيكسيون تتقطع معليش. في الرياكسيون الأولى 3 الأولى في دوزيام رياكسيون فيهم باش خليني دقيقة نكمل لهم هاد الثلاثة الآخرين. شوفي داكور دوك نكمل لهم نبعث لهم انا نفهمهم هادو الثلاثة الآخرين باسكو كاين اللي يروحوا ومن بعد نعاودو. داكور الوغ قلنا بلي نقدروا نديروا لوكسيداسيون تاع لو كربون بار اش 2 او. معناتها لو كربون نزيدوا له لاش 2 او غاز. اش 2 او غاز الاولانيه سي بلس اش 2 او يمد لنا لو سي او بلس اش 2. هاي ليكا شتو لو سي شوفوا في المتفاعلات لو سي نلصقوه مع الاو واش يبقى لكم اش 2 بزاف سهله. لو سي يروح مع الاو يبقى لكم اش 2 وحده. الوغ ما دوش عندنا لو سي مع 2 اش 2 او. واش ديروا شتو هذاك 2 تاع اش 2 او وين كاين سي او ديروا له زوج وزيدوا دو له زوج الهيدروجين. هذا ما كان شغل الاولانيه خلوها كيما راهي. الدوزيام ضربوا كلش في الزوج اش 2 او في الزوج السي او 2 ديروا له زوج والاش 2 ديروا له زوج. شغل حفظوهم زعما بطريقه مبسطه. كيفاش نعرفوا راه اللي نعطوها له اسكو اش 2 ولا زوج اش ولا كيفاش كيما تحبي. الا قالك عطيني 3 تمدي له 3 تمدي له وحده. تما نخير المهم وحده سي فيهم لوكسيداسيون دو كربون. داكور هادي سي لوكسيداسيون دو كربون برك. الوغ لا تروازيام سي بلس اش 2 او واش يمد لكم سي او 2 بلس اش 2. هادي الثالثه. دونك لو شابيتر تاعنا تاع الهيدروجين خلاص هذا واش فيه. دونك اللي كملوا وفهموا كامل فو بوفي بارتي. اللي ما فهموش يحبوا يسقسوا ولا راني هنا. اختي تعيشي نسقسيك لي رياكسيون 3 الأولى الو في السي اش 4 دوزيام رياكسيون زدنا له ان دومي او 2. احنا عندنا زدنا له حبه او 2. ما زدنا له داكور او 2 قلت لكم بلي زدنا له مش سي اش 4 وحده هاوليك زعما بصح شي كيسيون تاع هذا باش فوالا جوستومون قلت لها زعما في ان اكزرسيس قلنا زعما كيفاش نقولوا افوار ديدروجين سي صا. يقول لك شوفي سوا يقول لك برودوير الهيدروجين سوا يقول لك اعطيني ديكومبوزيسيون تاع الميثان سوا يقول لك كيفاش تخرجي لي الهيدروجين مع لو ميثان. سي بون في لي كيسيون تاع بسكري باسكو سي دي كيسيون ديراكت. نون ليكواسيون الاخرى هذه تاع اوكسيداسيون تاع سي بلس اش 2 او
هاي تشبه الاولى. لا تاع من الاخرانيه؟ اي الاخرانيه. الاولانيه عطاتك سي او، الاخرانيه عطاتك سي او 2. صح، ما راهي ماشي موازنه، باسكو عندنا السي بلس اش 2 زو، هي تجي هكا حفاظه. قبول. الأكسجين ما ماشي كيفاش هكا موازن. كتبتها عندك في الفاعل؟ نعم. علاش كيفاش هكا كنت كتبتها عندك في وحده الفاعل؟ كي صبري دقيقة نشوف واش من الكواسون، تخوازيام ولا دوزيام؟ تاع لوكسيداسيون، باسكو هادوما بعثوهم ليا جوستومون هما ما كيكتبوا به. L'oxydation, la première. شوفي لي لا بروميير ولا ديرنيير. بروميير متوازنه لا دارنيير. La dernière, CH4 plus H2O, t'as CO plus 3H2. ماشي هذيك في لوكسيداسيون دو كربون مع H2O. La dernière. Oui, CO plus 2 H2O, il y a une CO2 plus H2. Donc, راكي CO ماشي C. يا داكور، ما انا كي كتبتها ناقصه برك. ما نضربوا الاش 2 زو في 2. نو عندك المتفاعلات سي او بلس اش 2 زو. نكوريجيهم قبل ما نبعثهم لكم. نسقسيك اختي تعيش نسقسيك معليش. وي في هذاك ليكزولوي تعيشي روحي لي لا سوليسيون تاعكم تاع البي تاع البروف تاعكم. ليكزول الاول يا اخي خرجنا الاش 2 زو يولي او اش موا، ومن بعد كاين يا 2 اش بلس تروح اش. ما فهمتهاش هذيك 2 اش بلس، هذيك كنت نقول لك عليها من قبيل. 2H plus 2 électrons تعطيك H2. كي خرجت لي كوب خرجت اش 2 زو او اش موا، انا على بالي علاه، بصح هذيك 2 اش بلس اش هذيك جات انايا. صح اش بلس. شوفي كي تكتبي عندك ورقه وستيلو؟ ايه راه عندي. صح، اكتبي 2 اش بلس مدت لك اش 2. ايه صح. شحال تزيدي مع الاول تضربي الاش بلس في الزوج باش تخرج لك اش 2. ايه صح، كي تضربيها في الزوج ومن بعد شحال تكتبي النومبر تاع لي زيليكترون تاعك. وشنو؟ ومن بعد تزيدي النومبر تاع لي زيليكترون، تزيدي زوج. ايه زيدي زوج. صح، زيدي زوج. خلاص راكي وازنتيها، ومن بعد واش تروحي ديري تجبدي الاكس والراد، يخلي الاكس اللي يكونوا قدامه لي زيليكترون معناتها اش بلس، والراد الاخر اللي من هيك معناتها اش بلس اش 2. لا شوفي خلينا من لوكسي هذيك تاع ريدكسيون اي رياكسيون تاع ريدوكس. اني نهضر على الاولى اسيدو باز. عندنا لا رياكسيون ام اش بلس اش 2 زو تعطيك ام بلس زائد او اش موا زائد اش 2. اش 2 زو او اش موا على بالي 2 اش بلس ما كاش كاع في لا رياكسيون. سيتي تكتبيها ايونيك